السلام. في اطار الحملة المتواصلة على الدراجات النارية المعدله، يعني صحاب préparation، كيفاش غنتفادى هاد الحملة وعلاش دايرين هاد الحملة وعلاش بزاف ديال الحوايج. اول حاجه، الحملة كيديروها على حساب الصحافه، هذه من الحاجة الباينه. هما كيصوروا، شوفوا T-Max كتكابري، شوفوا C90 كتكابري، شوفوا هادي ديزا من حدا البلاصة الفلانيه، شوفوا هادي ديزا من هنايا، شوفوا هادي ديزا من هنايا. المهم خاص الدولة وهاد الناس اللي تيديروا هاد الحملات على الماطر الصغار، ندوش على الماطر كبار. الماطر كبار هذاك بحر اخر، هذاك عالم اخر. هذاك هو الانستغرام ديالي، دخلوا غتلقاو داك الفيلم ديال الماطر كبار. نهضروا على الماطر الصغار شوية وعلى الماطر كبار تا هما شوية هنا وصافي. خاصكم تعرفوا ان دوك الناس اللي كديروا هاد الحمله، سير شري شي موطور 50 50 cc وسير ركب عليه وشوفوا واش كيمشي ولا ما كيمشيش. عاد جي وقف المخزن، بداو يجيبوا وحدهم cycliste وبداو يطلعوا وبداو يديروا في البيلات ويقلبوا واش C 50 ولا C 100 ولا C 1000 ولا ما عرفت شنو هي ولا 1000 cc ولا عاد ديروا هاد الاجراء، شوفوا واش كيمشي. واش نتوما ما مجربينش ان داك الموتور راه ما كيمشيش، راه ما تيطلعش مع العقبه؟ واش انا موتور غنشريه باش يهزني ولا انا باش نمشي للعقبه نوقف وندفعو؟ هادشي اللي بغيت نعرف انايا. وراه باينة بغا يدخلوا اللعاقه، فهمتي؟ هادي راه حاجة باينه، بغا كيبغيو يدخلوا اللعاقه بهادشي هذا. راه trottinette حتى هي، trottinette ولا trottinette حتى هي راه داروا ليها l'assurance وداروا ليها ال casque وداروا ليها مثلا ال casque. ال casque شدي شي casque، شي واحد داير casque ديال 60 درهم، تا هو قايد ليا procès، كنت تخاف ليا على السلامة ديالي. خاف لي هو على السلامة ديالو، عرف داك ال casque راه ما ينفعوش حتى من الشمس، ينفعو من accident ولا شي لعيب. المهم ما عليناش الدراري، نعطيكم انا واحد المثال بان ما هادشي مخربق عندنا حنا في هاد البلاد. والله الا مخربق الصراحه، التخربيق ديال بصح. انا عندي موتور في الغربة مثلا، عندي موتور كبير، انا ندوي لكم على الموتور كبار في هاد الشيء ديال الحمله. هاد الشيء اللي غندوي لكم غنجي جاي بهم من الخبرة نيت على الموتور. بنادم كيكون عنده موتور كبير في الغربه، كيجيبو كيدخلو للمغرب، كيعشرو، كيخلص ديوانه، كيخلص المسائل كاملين، كيبيعو لواحد اخر. يعني ان الموتور légal 100%. هذاك اللي دخل بها في المغرب كيرجع للغربه، كيعاود يديكلاري بان داك الموتور تسرق ليه الموتور، ان داك الموتور تسرق، فهمتي؟ باش تعوضوا l'assurance. ملي كيشدوك انت هنا في المغرب، كيقول لك ان هذا الموتور مديكلاري مسروق على برا، مشى لك هذا الموتور هذا وما غاديش يخرج. غيمشيو هما يعاودوا يبيعوه، هما تخلصوا في الديوانه، تعشروا، وغيعاودوا يتخلصوا فيه من اللي يبيعوه في ال saisie، وانت هاز الدقه. وهاد المخالفة هادي كاينه غير في المغرب تقريبا، وباقي مبغاوش يضبطوها. يعني اخويا كيفاش تحمي راسك من الحمله؟ ما تخرجش في الحملة صراحه. الا كان عندك موتور préparé، الا كان عندك موتور légal وداك الشيء، واه كذبش عليك، ما تعرفوا ماشي يقولوا لك. والله العظيم والله بشكال هادشي هذا. المهم الدراري، نسمعوا هاد البوليسي هذا اش غايقول ان شاء الله. والدراري كان فيديو هذا نرجعوا بها ال page، شوفوا واش ترجع ولا ما ترجعش. المهم على مولانا الخوت. هذه العمليات الامنية اللي تتعتبر نوعية الخاصة بالدراجات الناريه، اليوم منطقة الفيدا، بالضبط بشارع 2 مارس تقاطع الفيدا، جات في اطار السياق ديالها، جات في اطار المحاربة ديال الدراجات النارية المعدله بالدرجة الاولى حسب المادة 156 و 157 من مدونة السير التي تم التقديم ديالها للدوائر. هذا التعديل تيدخل اما في السعة ولا الاسطوانة ديال المحرك ديال الدراجة الناريه، ولا في ال carénage ديالها، الهيكل ديالها، او ديك الكاتمه الصوت. كاين اللي تيستعمل ديك كاتمه الصوت، تتكون échappement libre، تتولي libre، تتحدث واحد الصوت خاص مزعج. كذلك هذه الحملة جات في اطار الحد من الارتفاع او الارتفاع ديال حوادث السير، باعتبار هذه الدراجات النارية البعض منهم ما تيحترموش قانون السير، ما تيتوقفوش الاشارة الضوئية الحمراء، ما تيتوقفوش في العلامات ديال القيف، ما تيمشيو اتجاه المعاكس، تيمشيو بدون خوات، وهما من بين المسببات ديال حوادث السير. كذلك ناهيك على ضبط دوك المعنيين اللي تيقومون ببعض السرقات، خاصة في بعض الاماكن تنستهدفوها دائما في اطار التعليمات المديرية والولائيه، تنستهدفوا هذه الاماكن. وتيتم ضبط هاد المعنيين بالامر.